انا غادي نوريكم واحد البيتزا سودو صداني. كنتناوب انا وياه على سكت، انا كنصور ملي كنصور هو كيبزطني مشكله. سلام مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديالنا ان شاء الله غادي نقدم لكم بيتزا صحيه. بصراحه كلنا كنتشهوا البيتزا العاديه المعروفه، البيتزا كلاسيك. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش ما تحرمش راسك من حاجه باغيها، وغادي نوريكم الطريقه كيفاش تقاد بيتزا. اول حاجه صحيه اقتصاديه وبزاف كتوجد والمكونات ديالها موجوده عند اي واحد في دارو. هي بيتزا ما تحتاج لا دلك لا حتى حاجه، يعني سهله تن. ودابا كما كنشوفوا هنا عندي المقادير اللي غادي نحتاجهم. اول حاجه عندي هنايا القرنبيط الشوفلور، عندي هنايا فلفله حلوه، وعندي هنايا واحد مطيشه حبه وحده، وعندي عاوتاني هنايا صدر ديال الدجاج غادي نخدمو غير شويه، غادي نقطعو رقيق. عندي هنايا فرماج الحمر، عندي هنا زيتون كحل مقطع، وعندي هنايا عاوتاني هذا بزار، وهذا كمون. وحاجه اخرين عندي هنايا بيضه واحده، عندي هنايا الزعتران نسم بالزعتر، وعندي هنايا معلقه كبيره ديال الطوماط كونسونطري ديال الطماطم المركزه. وغادي نقطعو فلفله حلوه ومطيشه طوال شويه. غادي ناخدو غير القياس اللي غادي نخدمو ليه، نحيدو هادو. شوف طريقة الخدمة هي اللي عليها كلشي. كنحيدو هاد العراقة هادو كنديرهم هنا، كنجيو للاخر هاكا، وغادي نقطعهم ضرب طوال على هاد الطول هذا. ولا مع الكوزينة شوف راه مكاينش شي حاجة على راسها، كاملين قياس واحد. نديرو في هاد الجنب. طوماط هي بنفس الطول ونفس العرض. دابا غادي نحك هذا القرنبيط هذا، غادي نحكو الحكاكه العاديه بالجهه الغليظه. دابا تقريبا قررت نكمل الحكان ديال الشوفلور، بقى لي هاد الطرف هذا كما قلنا كنحكوه في البلاصه الغليظه بهاد الطريقه هذه. هو كيكون كبير، وفي الاول كيكون زعما شوفلور كبير وانت كتقطعو صغيور. تنجيبو شي زيف رقيق يمكن زيف حياتي كنظن، هذا اللي كيكون كيبين، هذا اللي كيكون شفاف. شي كاش كيولي عندنا كيكون عندنا بحال هكايا. تنجيو كنجمعوه في داك الزيت اللي قلنا زيت حياتي كنظن، المهم يكون رقيق بحال هكا.
الغرض منه هو اننا بغينا نعصروه باش نحيدو هاد الشفلور كاع داك الماء اللي غادي يكون فيه. كيما قلنا كنجمعوه مزيان وكنعصروه. المهم من هاد العصير هذا هي اننا خاص نحيدو منه هذاك الماء كامل اللي كيكون فيه. بحال هكا نعصرو مزيان بكل ما اوتينا من قوه. نعصر مزيان خاصو ينشف مزيان. وقيلا هادشي اللي عطانا. شتي هو الماء اللي خرجنا منه. دابا غادي نحكو نصف هاد الكميه هادي على الشوفلور وغادي نهرسو بيضه، وبهذا غادي نكونو تقريبا قادينا نص ديال البيتزا. دابا غندير ليها بحال هكايا وغادي نهرس عليها بيضه. هرسنا بيضه. دابا غادي نخلطو ونخدمو بيدينا احسن. صافي نخلطو المكونات فيما بينها. يلا دابا تقريبا حنا شي 10 دقائق باش شاعلين الفران يسخن. دابا غادي نديرو داك الخضر ديالنا كيما هنا عندنا مطيشه طويله، فلفله طويله، وهنا شي طروفه ديال سلطه الدجاج. كندير لهم شويه ديال لي زيبيس وغادي نديرهم في المقله غير يطيبوا واحد شويه تقريبا يطيحوا. الحاجه الاخرى الشوفلور اللي درنا من بعد ما زيتنا الطاوه ديالنا غادي نطيحوه بحال هكا. نحطو داك الشوفلور قلنا فرماج احمر وبيضه وحده غادي نحطوه هكا. نحطو الطاوله غادي خدينا بالفران وغادي نقادوه في الطاوه نسطحوه كامل بحال هكا في يبو واحد تقريبا. يلا احنا سطحنا هذا بحال هكا غادي ندخلوه ربع ساعه طيب في الفران ونرجعو للتتمه. ها هو الفران سخن مزيان نسدو عليه ربع ساعه ونرجعو نكملو. يلا بسم الله على بركه الله. دابا غنخرجوها من الفران باش نقادوها ليها لاصاص. شتي كيفاش كتجي خارجه تقريبا واحد اللون غادي القهوي الصفا بحال هكا. يلا اول حاجه غادي ندير لها هذيك لا طوماط كونسونطري خاصها تكون قليله السكر. تبقى لك لي زانكريديون تقرا شحال فيها ديال السكر ومن بعد ضرب مزيان. ناخدو الفرماج الاحمر ديالنا اللي حكيناه بحال هكا حتى هو نحطوه هكا ندورو عليها كلها هي. نحاول نعمروها كلها مزيان. يلا دابا نجيو نحطو ديك الخضره ديالنا اللي قادين قبيله طريقة تستاف كيما بغيتي. انا غادي ندير دابا واحد غندير فلفله طوماط عاد من بعد ندير الصدر ديال الدجاج والزيتون من فوق. من بعد ما حطينا الفلفله دابا غادي ندوزو للمطيشه حتى هي كذلك قطعناها طويله وشحرناها شويه. كاع المكونات اللي فيها طبيعيه وبالعكس مفيده للصحه. بيتزا الخضر صحيه بزاف. دابا راح نصفقو الدجاج نحطو اطراف ديال الدجاج بحال هكا حتى هو كيما قلت لكم قطعناها رقيق وحتى هو صوتيناه شويه. غنديرو بحال هكا
غنحاولو نفرقو الكمية على البيتزا كاملة. طبعا شي طرفة قلال ديال الفلفل، نتمنى ما تجي زعما عامرة ولا شي حاجة، داك الشيطان. دابا عاوتاني نجيو نحطو الزيتون، نكحلو نقطع دواور، هاد الاشاره هادي قضيتها بعد طلب ديال بزاف الناس. باش ما نساوش الزعتر، الزعتر شويه اللي بقى ديال الفرماج الحمر غادي نديروه من الفوق هكا نمسح يديا باش نحك شويه الزعتر. ها هو الزعتر، ناخد قد هكذايا كافي، نحكو مزيان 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 مزيان. دابا نحطو فوق خاص نحطو هكا، غنقولو لك ولا هي. دابا غادي نريقلو الفران ديالنا على ربع ساعة 15 دقيقة ان شاء الله، نشوفو دوارتنا كي طلعت ان شاء الله كتبان بنينة. ها هي شوفوا الشكل النهائي قبل ما ندخلوها للفران. بيتزا صحية سهلة التحضير، مكونات موجودة عندنا كاملين في الدار، واحسن حاجة هي انك بالزربة كتوجدها. بسم الله. غادي نردوها ان شاء الله ربع ساعة. يلا من بعد ما دازت ربع ساعة دابا غادي نشوفو كيفاش طلعت دوارتنا. واحد جوج واو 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 واو. ها هي دي بيتزا صحية بالخضار بالدجاج فرماج حمر. دابا غادي ندوزو لمرحلة ديغيستاسيون. دابا غادي نشوفو التذوق كيفاش طلعت. واي حاجة الحاجة اللي ما كنشبعش منها هي قهوة كحلة. الي يلا دابا غادي نستناو قهوة كحلة تسخن. يلا من بعد ما سالينا دابا التوجات ديال البيتزا ديالنا غادي ندوزو لمرحلة التذوق. البيتزا ديالنا ها هي، القهوة ديالنا ها هي هنايا، وغادي تشوفو الرياكسيون اون ديريكت. بسم الله بسم الله بسم الله. يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا رزاق يا فتاح. شوف شوف كيف طالع، شوف شيشة سخونة يا سلام. بسم الله. والله لا روعة بما كان. انا وريتك الطريقة، دابا الاختيار بقى عليك نتايا. نوريكم طريقة اخرى. بيتزا بيتزتي بقا ديرها بيدي، ناكلها بطريقتي. يلا نديرو الموصو بحال هكا، ناخدو الدوزيام طاط ندير ليه بحال هكا. ناخدو القهيوة ديالنا نحركوها مقاربة. نتمنى انكم تجربوا ان شاء الله. كما كنعاود بيتزا صحيه سريعه التحضير وقديتها بمكونات عندنا غير في الدار، يعني غير مكلفه، واهم حاجه انها صحيه.
الا كنتي متبع ريجيم ديال لاصيش ديال انك تخفض الوزن ديالك، هذه ما كتزيدش في الوزن، ما كتزيدش بتاتا في الوزن. كيف ما كنسير الفيديو ديالي، نتمنى هادشي اللي كندير يعجبكم ودعموني بلي جيم ولي زابوني ودي كومونتير محفزه. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. باي باي. انا غادي نكمل البيتزا ديالي. يلا باي باي. Nope.